אליומא גאדי נסאפרו מן אלמאניא לוואחד אלבלד, אלנאס לי בغات תערף פין גאדי נסאפר חלيكום ללאחר דיאל אלוידאו ראה חאט ליקום פין גאדי נמשי דאכשי ב détail en détail. هنايا المهم شحال 7 ديال الصباح دابا لقيتوني صراحة خرجت بلا فطور، طلعت هنايا كنساين السوق يجي، جا واحد 2 دقائق صافي طلعت هي هذيك. لقيتيني انا غادي تنقلب على شي بلاصة خاوية. اصلا في الصباح صراحة كانت السوق خاوي، يعني ال train كانت خاوية، كانوا فيها يلاه شي 3 ولا 4 ديال الناس. هنا كنا غاديين في الطريق كما كتشوفوا كنتأملوا في الطبيعة، مع انا كنسكن في تايلاند في راس يعني الاريف، تما صراحة الطبيعة بزاف. هنا وصلنا لل Bahnhof الكبيرة ديال كولن، وهنا صافي جا ال train اللي غادي نمشيو فيه للمطار. كما كتشوفوا حنا طلعنا، حنا وصلنا للمطار، وكما كتشوفوا هنايا راه دابا غادي نتمشاو واحد شوية وغادي نوصلوا فين غادي نديرو ال check-in. وهنايا فين هذه la zone كتسكانيو internationale اللي كيمكن يدخل اي واحد وكيكونوا فيها تخفيضات وما كتخلصوش الضرائب على les produits اللي كتشريو. يعني الناس اللي باغا دير les cadeaux للمغرب هذه احسن طريقه، تجيو حتى للمطار تديروا ال check-in ديالكم وتكونوا غاديين باش تركبوا في الطيارة، يمكن لكم تقدروا داكشي اللي بغيتيو معاكم وديوه souvenir ولا cadeau ولا المهم. Dankeschön. Card? In Barisch bezahlbar. الدراري الله يسهل عليكم كاملين تعيشوا هاد اللحظات هادو، واحسن طلعه هي هادي الدراري، احسن طلعه هي هادي. الله يسهل على اي واحد فيكم باغي يجي يخدم على راساتو وباغي يتغرب، وطاقي داك صاحبك اللي تبغي له هاد الطلعة هادي وقول له راه جاية نوبنا ان شاء الله. الله يسهل عليكم الدراري كاملين واحد واحد. وهنا كتشم ريحة البلاد، عرفتي يا خويا، غير كتنزل من الطيارة كتوصل للمغرب عرفتي واحد الإحساس، والله إلا التبوريشة راه شحال ما تغربتي عرفتي راه واحد الإحساس كيبقى للمغرب بوحدو.